القوانين الوحيدة اللي أنا مؤمن بيها بدون إثبات علمي هي القوانين اللي حطها مهندس مشهور اسمه ميرفي. منها مثلا توقع الأسوأ، لأنه هو ده اللي هيحصل. في الأول أستاذ عمرو، قول لي البرومو عمل ردود فعل كويسة جدا، فده طمنك شوية ولا كنت قلقان إن هو ممكن يزود عليك عبء أكتر؟ لا، يمكن نزول التريلرز أو البرومو في جزء يطمن وفي جزء يخوف. يعني هو في الآخر في ناس كتير معجبة جدا، وفي ناس كتير لسه متشككة من حاجات ببقى نفسي أرد عليهم واحد واحد، أقول لهم استنوا بس لما تشوفوا إيه اللي هيحصل. فهو بصراحة ردود الافعال عشان ابقى صريح جدا لا، فيها معظمها كويس، بس فيها جزء متحفز جدا فيقلق. طب قول لي، يعني الوقت خد تحضيرات للمسلسل خد قد ايه، والتصوير وايه الصعوبات او التخوفات اللي كانت عندكم وانتوا شغالين؟ اعتقد ان احنا حضرنا المسلسل لا فترة طويلة جدا. احنا قعدنا نكتب تقريبا 9 اشهر في الموسم الاولاني، حضرنا في يمكن 6 اشهر. التصوير يعني صورنا فترة مش قليلة، وخصوصا ان احنا توقفنا في النص بسبب اللي حصل مع كورونا. فوصلنا مرحلة ان احنا بعد يعني اعتقد من اول ما اتفقنا مع نتفليكس لحد ما المسلسل بيظهر اهو، اعتقد الموضوع خد تقريبا 2 سنين. انتوا مين؟ وسكنتوا هنا من امتى؟ انا شيراز. تحبوا تلعبوا معايا؟ الرواية كده معروفة، فازاي عرفت تحافظ على التشويق في الأحداث؟ هو ببساطة أنا الرواية دي أصلا أنا خابزها وعاجنها بقالي يمكن دلوقتي أكتر من 25 سنة من ساعة ما الرواية نزلت وأنا بدأت أقراها. فجوايا قوي، ومن كتر ما اتكلمت مع دكتور أحمد خالد توفيق وهو عايش واتكلمنا مع بعض في المسلسل، فالنبرة بتاعت المسلسل وروح المسلسل والحالة العامة اللي المسلسل الكتب بتعملها والمود اللي الكتب بتحطك فيه، ده كله عندي من زمان جدا. يعني ما كانش عندي صعوبة خالص في ان انا اقدم المسلسل يبقى صادق للنبرة دي او الحالة دي اللي عاملاها المسلسل. لكن طبعا الاحداث احنا في وسيط تاني، دي مش الكتب، فلازم الوسيط التاني ده يبقى ليه معطيات تانية خالص وطرق تانية خالص في سرد الاحداث اللي عملها دكتور احمد خالد توفيق. افهم من كلامك ان كان في فكره ان الروايه تتعمل مسلسل اما دكتور احمد كان عايش؟ طبعا احنا خدنا منه حقوق سنه 2006 من 14 سنه، وقعدنا يعني فتره طويله جدا بنحاول نعملها وبنكتبها كذا مره، ودكتور احمد بيقراها وكان متوغل معانا جدا في الرحله دي. احنا بالمناسبه كلنا اصدقاء من واحنا صغيرين، ودي هويدا قريبتنا وخطيبتي. رفعت دايما دماغه مش فيه بسبب مشغولياته، فبينسى يلبس الدبلة. رأيفة سنت السكينة تمام وبتدبها فيا أنا كنت فاكر إني لابسها، معلش. ايه، قولي لي ازاي استعدتي الشخصية وايه الحاجات اللي عملتيها عشان تعرفي تطلعي بالصورة اللي المخرج عايزها او الرؤية عايزاها؟ اول حاجه سالتها للمخرج، قلت له انا مطلوب مني اعمل ايه لحد ما ابتدي اصور اول يوم. فكان كل الحاجات بتدور ان انا اعرف الزمن ده اكتر، اتفرج على افلام من الزمن ده اكتر، اقعد مع ناس عدت بالزمن ده، قرايب بقى، جدتي، اي حد من اهلي. زمن مختلف كنت محتاجه اعرف تفاصيله، علاقة البني آدمين ببعض وقتها، طباع البني آدمين كانت مختلفة، علاقة الرجل والست حتى كانت مختلفة، أفكارهم وأهدافهم، وإزاي إن كان في عيلة مترابطة، كلام الكبير بيمشي زي أبلة رئيفة مثلا. كل العوامل دي كانت مخلياني أفهم الزمن أكتر وأعرف أدي دور زي هويدا في زمن مختلف. طب انت اصلا من محبين الروايات؟ بص، هو ما وراء الطبيعة المميز فيه ان هو مش واصل لجيل واحد، يعني اجيال كتير وكلهم حتى اللي ما قراهاش سمع عنها، فحاجة مؤثرة في ناس كتير قوي، وناس كتير قوي عندها تخيلات ليها. وده اللي احنا كنا بنحاول نعمله طول الوقت، ان انا ممثلة في الاول وفي الاخر. استاذ عمرو من عشاق السلسلة واشتغل عليها سنين، فان انا اقدر افهم رؤيته للموضوع، وان انا اعرف اديه بقى بشخص لحم ودم
اخلق هويدا، ده كان تحدي وفي نفس الوقت حاجه محمساني قوي ان انا اعرف ردود الافعال. معرفش مين يستحق الشفقة أكتر، الفار اللي في المتاهة ده ولا التلاميذ البؤساء دول، ولا أنا؟ لأن دكتور محترم زي حالاتي هو اللي مش عارف يطلع من المتاهة. اشمعنى احمد امين، خصوصا ان هو كوميديان معروف يعني؟ اعتقد انه احمد انا شفت له اعمال قبل كده دراميه مش كوميديه قبل ما يمثل كوميدي، واعرفه من زمان، هو اصلا ممثل مسرح. وانا فاكر كان في بينا مكالمه، هو بينكرها بس كان في مكالمه ما بيننا يمكن سنه 2015 لما كنت بعرض عليه انه يشتغل معانا في برنامج ساتردي نايت لايف بالعربي. بيقول لي انا بحب جدا موعد الطبيعه، فلو عملتها في يوم من الايام انا احب اعمل اختبار اداء او اوديشن لرفعت اسماعيل. ففضل الموضوع في دماغي، ولما جينا ننفذ الروايه بجد فكرت فيه وحسيت لما قعدت غمضت عيني كده وتخيلته على الشخصيه لقيته راكب عليها، وعشان كده ما كنتش حاسس بريسك خالص، كنتش حاسس بمخاطره، بالعكس كنت حاسس بامان جدا وانا بختار احمد امين. طب قول لي نتفليكس ازاي ساعدتكم في الانتاج؟ او طبعا نتفليكس بتعمل اول عمل مصري. اعتقد المختلف في نتفليكس ان الفكره انه كل حاجه تاخد وقتها صح قوي، يعني كل حاجه خدت وقتها في تفهم واضح، لان الجوده محتاجه وقت. فكان في وقت كويس قوي للكتابه، كان في وقت كويس قوي للتحضير، كان في وقت كويس للتصوير. فالوقت كان عامل انا حسيت بيه جدا. وغير كده هي فكره اهتمامهم بالجوده، ان هم كل حاجه مهتمين جدا متابعينها جدا كجوده، ان كل حاجه تطلع باحسن شكل، فمش عايزين يخلصوا خلاص، هم عايزين يهتموا بالجوده بشكل كبير. التسريحه اللي هناك دي انا شايف من الغولة، وعند الشماعه اللي هناك دي انا شايف ابو رجل مسلوخه، وعند الستاره اللي هناك دي انا شايف البنت اياها.